يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلم فعلو شأنك بغيتي ومؤملي بالعلم نبني يا أخي حضارة ونعيد أمجاد الرعيل الأول. العلم شمس يستضاء بنورها تشفي من الأسقام كل معلل فإذا به للخير يمضي راشدا نحو العلا بعزيمة وتفاؤل نحو العلا بعزيمة وتفاؤل.